السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله عندنا واحد الجلابه، يعني جلابه صيفية 100% coton، يعني برده، يعني كمخه ديال تركيا 100% coton، شي حاجة مزيانه بزاف. التوب ديالها كيجي طايح بزاف، يعني مرخوف و coton مبرد، يعني صيفية وما كتكمش بزاف. عندنا فيها دابا كتشوفوا في الاول الفيديو كاينين جوج الزواقات، كاين هادي وهاد البيج هادي، يعني كل حاجة فيها اللوينات ديالها. بالنسبة للثمن ديال هادي كدير 350 درهم، 7000 ريال. وحنا كاينين في إنزكان وكاين التوصيل لجميع المناطق المغرب. هادي فيها اللوينات، الثوب ديالها تبارك الله كما قلت لكم كيجي طايح ومطلوق وما كتكمش بزاف وزوينه، qualité مليحة. وفي الاخر ديال الفيديو كاينين واحد المهم كاين عندنا واحد الزوقه، يعني هذه ديال تركيا، الاخرى ديال l'Europe، يعني شي حاجة مزيانه. هذه كنا كنبيعها ب 900 درهم، 1000 درهم، بقاو شي لوينات قلال، درنا واحد التخفيض، يعني درنا واحد promotion مزيان. بقاو معنا حتى الاخر ديال الفيديو ان شاء الله باش تشوفوا كل شيء ان شاء الله الى سخر الله. مرحبا. المهم كما كتشوفوا هانتوما اللوينات ديال هاد الزواقه، كاين هاد ال noir، كاين هاد القصبي، كاين ال gris، كاين blanc cassé، كاين هاد ال camel، شو واحد ال camel كيدير تبارك الله، كاين ال bleu marine، وكاين هاد البيج هذا ال blanc cassé هذا مفتوح. يعني اللوينات ديالها قلال بزاف، ماشي شي حاجة كثيرة. بالنسبة لهاد الزواقه الاخرى تقريبا نفس اللوينات، كاين هاد سميتو هاد bleu jean، كاين هاد ال blanc cassé، وكاين ال noir، وكاين هاد ال noir، وكاين blanc cassé، وكاين gris، هاد bleu marine، وكاين ال gris، وكاين واحد القصبي. يعني اللوينات ديالها شي حاجة محدودة وكمية محدودة، ما باش مزيانه ما مطلياش بزاف في السوق، شي حاجة spéciale. بالنسبة للثمن ديالها 350 درهم. بالنسبة للعبار فيها 52 على متر وخمسين العرض، فيها العرض هادي متر وخمسين على 52، كاين كاع اللي فيها 62 على حساب. الثمن ديالها كما قلت لكم 350 والتوصيل لجميع المناطق المغرب. مرحبا بالجميع. وكاين الاشكال، عطا الله الاشكال ديال الجلابه، كاين الاشكال اخرين اكثر من هذه، عطيني عطا الله الخير تبارك الله اللهم بارك. وكاين هذه اللي قلت لكم، هذه د l'Europe، هذه دابا بقاو شي لوان قلال صراحة. شو هذه تبارك الله كي دايرة، هذه كدير الثمن ديالها كدير 600 درهم، كنا كنبيعها ب 900 درهم. بقاو دابا مثلا هاد الزواقه الاولى كانوا فيها شي 12 لون، بقى غير هاد الموف، هذا موف شي وهاد ال bleu marine، وكاينه الثانية هادي وكاينه هادي. يعني هادي صراحة 100% coton اكثر من الاولى. هادي شي حاجة مزيانه وما كايناش في السوق بزاف، قليله. هادي كتبقى ب 600 درهم. بالنسبة للعبار فيها 82 على متر 35 د العرض، 82 على متر 35 د العرض باش نتاكد الناس. هاد العبار راه مهم. شتي هاد الزواقه كي دايرة تبارك الله. المهم صراحة واخا انا عرفت هاد الطريقة ماشي يبان لكم هاد الخير بزاف، اللي مهتم ولا شي حاجة يتواصل معايا في الواتساب، غادي نخلي النمرة ديالي في ال commentaire، يتواصل معايا في الواتساب نعاود نصور ليه اللوان حتى يقتنع على راسو ونصيفط ليه، ما كاين حتى مشكل. مرحبا. شوف تبارك الله واحد الزواقه كي دايرة. هاد الثوب راه مليح مليح، اللي بغى يتبرد مع راسو ولا المهم بغى رضات الوالدين وبغى يتهلا في والديه يدي ليه هاد الجلابه هذا. اللي صراحة الناس الكبار كتعجبهم هادي، عرفتي علاش؟ مبرده وطايحه وما كيتكمش والو، البرود المليح.